السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الكور ديالنا بالنسبة للناس ديال الجبر. بالنسبة للشابيتر ديال لي زونسومبل اي لا غولاسيون اي ابليكاسيون. دونك راه شفنا الحصة الفايتة، شفنا البارتي 1. دونك اليوم غادي نشوفو بارتي 2 في الشابيتر الثانية بالنسبة للجبر. اول حاجة غادي نشوفو كما العادة، غنشوفو اي حاجة شفناها نحطو لا ديفينيسيون ديالها لتحت. الوغ اول حاجه نشوفو هي لا ديفيرونس دو دو انصومبل. دونك عندنا واحد دو انصومبل نشوفو لا ديفيرونس ديالهم. الوغ نقولو حنا خدامين في واحد لونصومبل هذا هو، ما كنخرجوش على هاد لونصومبل مزيان، سي تري بيان. دونك عندنا واحد لونصومبل هو هذا، وعندنا اكزومبل لونصومبل بي. مزيان، حنا بغينا لا ديفيرونس ديالهم، يعني الطرح ديالو نقصو منه بي. سي تري بيان، يعني نشدو نقصو منها بي. هي هادي، يعني هاد الجزء نقصو منها، دونك هي هاد البارتي هادي. سي سامبلومون هادي هي لا ديفيرونس دو دو بارتي. مزيان، الوغ من هاد لا جيومتريك هادي نقدرو نستنتجو الكتابة الرياضية ديالها. دونك موان بي الوغ كيساوي لنا إكس، حيث أن إكس خاصو ينتمي ل A et X ما ينتميناش ل B، مخاصوش ينتمي ل B. دونك هذا هو التعريف ديال A موان B، حيث أن ال X اللي كينتمي ل A ما خاصوش ينتمي ل B. سي تري بيان، هادي سي A قريناها في اللوجيك، نقدرو نكتبوها A. سي تري بيان. الوغ ها هو الترميز ديالها الرياضي اللي كنخدموه في الديمونستراسيون اكسيتيرا. الوغ نعطيو لي زيكزومبل. الوغ نديرو اكزومبل دونك كتساوي لنا دونك مجموعة فيها 1 2 3 4 5. نعطيو اكزومبل بسيط. اي بي نقولو فيها اكزومبل 1 و 2 و 6. سي تري بيان. الوغ الا قلتلك حسب لي موان بي، دونك كتعطينا انصومبل. موان بي كتعطينا انصومبل ناقص انصومبل كيعطينا واحد انصومبل. سي بيان. ناقص بي وهو خاص جميع العناصر كينتميو ل ولكن ما كينتميوش ل بي. كينتمي واحد كينتمي ل ولكن كينتمي ل بي، يعني واحد ما ندخلوش. سي بيان. جوج لا ميم شوز، 3 كينتمي ل ولكن ما كينتميش ل بي. وي كاين 4. سي تري بيان. اي 5 سي تري بيان. سي بيان. 6 كينتمي ل بي، دونك حنا خدامين يعني بالنسبه ل موان بي. الا درنا العكس بي موان غادي يعطينا انصومبل. الوغ هاد لونصومبل وهما جميع العناصر اللي كينتميو ل بي ولكن ما كينتميوش ل عندك 1 و 2 كينتمي ل بقات لنا 6. سي تري بيان. الوغ هادي سي ان انصومبل بي ناقص سي سامبلومون هذا هو ما يسمى لا ديفيرونس دو دو انصومبل. الوغ نمحيو ونكملو التعريف ديالنا دقة بشويه علينا. اليوم غادي نشوفو في ثاني ديفينيسيون وهو لو كومبليمونتير. سي بيان، لا كومبليمونتير ضروري انكم تفهموه، وهذا كتخدموه بزاف في الطوبولوجي. الوغ بالنسبه لا كومبليمونتير وهو نعطيو اول حاجه لا ديفينيسيون ديالو. سي اكزومبل سي اف اونكلي دون او، اف كاينه في او اي او alors non ماشي alors نكتبو alors E moins F يعني la différence هذا هو كيتسمى لا كومبليمونتير. سي سامبلومون لا كومبليمونتير هو لا ديفيرونس دو دو انصومبل بلوس انه خاصو يكون داك لونصومبل اونكلي دون او. الا جينا نرسموها سي سامبلومون اشنو قلنا الشرط الاول غنقولو هذا هو او. سي بيان، هذا هو اف. الشرط الاول ان خاصو يكون اف اونكلي دون او. مزيان. الشرط الثاني وهو ثاني حاجه فان او ناقص اف وهي لا كومبليمونتير. اذا درنا او ناقص اف يعني هاد لابارتي هادي. سي بيان، يعني هاد لابارتي هادي هي سي سامبلومون هي لا كومبليمونتير. هادي هي كومبليمونتير. مزيان. الوغ باش كنرمزو لها
الوغ نكتبوها هنايا. الوغ هادي ايديت كومبليمونتير مزيان كومبليمونتير de f dans E. De f dans E. C'est très bien. Alors, نكملو. دابا غادي نشوفو الترميز. دونك سيمبول باش كنرمزو للكومبليمونتير. الوغ اشهر رمز كنرمزو للكومبليمونتير وهو هذا. لا كومبليمونتير مزيان دو اف دون او. مزيان. كاين لي بروف اللي كنرمز لها بحال هكا. كاين بزاف د الرموز، ركز معايا. كاين لو كومبليمونتير كيرمز لها بحال هكا دو اف كيحطها كبيره بحال هكا دون او. سي تري بيان. كاين اللي كيقول لك لا كومبليمونتير دو اف دون او، كيديك شرطه بحال هكا. كاين اللي كيقول لك لا كومبليمونتير ماشي والو. كاين اللي كيدير، كاين بزاف. كاين اللي كيدير بحال هنايا عاوتاني الا كان عندنا واحد الانصومبل، هادي بقا تخدموها في اللوجيك بزاف. دونك كيكون عندنا واحد الانصومبل كنخدمو فيه دونك هاد الانصومبل ما كنخرجوش منه، هذا هو اللي كنخدمو فيه. هاد الانصومبل هذا كنخدمو فيه، دونك هذا امبوسيبل نخرجو فيه، كنخدمو فيه في داك الموديل كامل، دونك بحال الطوبولوجي اكسيتيرا. دونك كيكون عندنا واحد لونسومبل بحال هكا انصومبل مزيان. هادي انصومبل دونك حيت كنقولوا كيقولك كومبليمونتير، دونك سي سامبلومون هي هاد البارتي هادي كنرمزو لها كومبليمونتير. كاين اللي كيرمزها بحال هكا، كاين اللي كيرمزها بار، كاين اللي كيرمزها بريم اكسيتيرا. دونك كاين رموز كتار، ولكن الاكثريه هي هادي بقات تشوفوها بزاف في الطوبولوجي، حيت كتكون معرف بواحد المجال انت خدام فيه، ما كتخرج فيه واحد الانترفال، ما كتخدمش فيه واحد المجال ما كتخرجش منه. دونك كيكون كومبليمونتير بلا ما تكتب المجال الاخر. اما حيت كيكون دونك مجال صغير اكسيتيرا خدامين كنخرجوا فيه اكسيتيرا كنديروه اف. سي بيان. الوغ هادو هما الرموز المتعارف عليها اللي كنخدموا بها. دونك هادشي اللي تقدر تلقاه في الكور وحده، في هاد الرموز تلقاه في الكور اللي يعطيك البروف، لان المهم هو الكور اللي يعطيك البروف هو اللي تكون ضابطو. الوغ دابا شرحنا سي كوا سا لا كومبليمونتير. دابا نعطيو لي زيكزامبل، ما درناش لا ديفينيسيون ديالها. مزيان. لا ديفينيسيون ديالها نعطيو حنا الديفينيسيون ديالها هي هذا هو اكزامبل وهذا هو اف. مزيان. لا كومبليمونتير دون اف هو هاد البارتي هادي. مزيان. الوغ الى جينا التعريف ديالها بسيط، هو انه اكس خاصو ينتمي ل كينتمي ل شريطة ان اكس ما خاصوش ينتمي لنا الاف. سي سامبلومون الترميز ديالو ما كينتميناش. مزيان. اكس كينتمي لنا شريطة اكس ما ينتميناش الاف. سي تري بيان. الوغ نكملو نعطيو اكزامبل. انا نعطيك اكزامبل هو لونسومبل ار، المجموعة ار من البلوس لانفيني للموان لانفيني، ونعطيك اف وهي المجموعة اكزامبل من الموان لانفيني لزيرو، من زيرو لموان لانفيني. سي تري بيان. دابا الا قلت لك حسب لي لا كومبليمونتير دو اف دون شحال كتساوي؟ هي العناصر ديال الا اف. سي سامبلومون وهي اللي كتعطينا من صفر، ولكن هنايا اوفير لانه صفر كاين هنايا، هنا ما خاصوش يكون حتى البلوس لانفيني. سي تري بيان. دونك هذا اكزامبل بسيط باش نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ نمحيو هادشي ونكملوا. دابا شفنا لا كومبليمونتير. دونك هادشي ضروري انك تفهمو باش انك تمشي مزيان في الشابيترات الاخرين، لان هاد الشابيترات الاولين هما اللي مهمين بزاف باش انك تضبط الشابيترات اللي جايين. سي بيان. الوغ نكملوا. شفنا لا كومبليمونتير. دابا نشوفو سيميتريك، لا ديفيرونس سيميتريك. مزيان. بالنسبه لا ديفيرونس سيميتريك باش كنرمزو لها اكزامبل ديفيرونس سيميتريك كنرمزو لها بهذا المثلث هكا. مثلث ها هو بحال هكا
هو كنرمزو لها بهاد المثلث هذا، اغلبيه كنرمز لها هكا بحال المثلث بحال هكا بي. هذا هو لا ديفيرونس سيميتريك، يعني الديفيرونس سيميتريك ديال ا و بي. سي بيان. لا ديفيرونس سيميتريك اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ا موان بي مزيان union B moins A. C'est très bien. اجي نرسموها باش تبان. كما قلنا عندنا واحد لونسومبل ما كنخرجوش عليه او، مزيان عندنا هذا هو A وهذا هو B. سي تري بيان. الوغ هذا هو A وهذا هو B. سي بيان. الوغ دابا نشوفو A موان B. A موان B. A موان B يعني العناصر اللي كاينين في A وما كاينينش في B، يعني هاد لابارتي هادي. سي تري بيان. مزيان. الوغ اونيون يعني تجميعيه، يعني كنجمعوا هذه بلس هذه اندماجيه كنجمعوها تجميع. الوغ شرحنا لو اونيون الحصه الفايته اللي ما شافش يشوفوها. بي ناقص ا، بي ناقص ا وهي العناصر اللي كاينه في بي وما كاينينش في ا. لا ديفيرونس دو دو اونسومبل شرحناهم. سي بيان. دونك هادو اللي بالكحل وهو اللي كيتسمى لا سيميتريك دو ا، لا ديفيرونس دو سيميتريك دو ا اي بي. سي بيان، شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ هادو فيما يخص لا سيميتريك. دونك نشوفو ثالث حاجه وهي لو اونسومبل دو بارتي دو ان اونسومبل. من التعريف ديالها باينه. شو معنى لو اونسومبل دو بارتي؟ كتسمى لو اونسومبل دو واحد يعني مجموعه ديال واحد لونسومبل، يعني كل اونسومبل راه عندها واحد اونسومبل دو بارتي. هاد لونسومبل دو بارتي كتجزء لنا هاد لي زونسومبل هادي. الوغ نعطيو اكزومبل، عاد نعطيو لا ديفينيسيون باش تفهموا مزيان. الوغ اكزومبل بي ديال واحد لونسومبل. دونك نكتبو بعدا هكا، عندنا واحد لونسومبل ا كتساوي لنا اكزومبل واحد جوج، واحد جوج اكزومبل فيها جوج اعداد دو اليمون. حنا بغينا لو اونسومبل دو بارتي. لو اونسومبل دو بارتي كنرمزو لها بي، عقلوا عليها كنرمزو لها بي دو ا. مزيان. اشنو كتساوي لنا؟ اول حاجه كنبداو بمجموعه فارغه. ديما في لونسومبل دو بارتي كتبدا بمجموعه فارغه. مزيان. الوغ لونسومبل دو فيد شرحناها الحصه الفايته. الوغ وكنبداو نجزو. دونك عندنا لو اليمون الاول ها هو واحد، كتعطينا المجموعه الاولى واحد، وها لونسومبل الثانيه تعطينا جوج اكسيتيرا. دونك بالنسبه للونسومبل اللي فيهم نومبر واحد حطيناهم. دابا كنشوفوا لونسومبل اللي فيهم دو اليمون، يعني واحد وجوج. بقات لنا غير واحد وجوج وهي انيس، هي ا نفسها. سي تري بيان. سي بيان. هذا هو لونسومبل دو بارتي. نعطيو اكزومبل اخر. دونك الا كانت ا اكزومبل كتساوي لنا ا اي بي اي سي. مزيان. الا بغينا نشوفوا شحال من العنصر غادي يكون عندنا، هنا كاينه غولاسيون هي جوج اس ان. اكزومبل في الاولى عندنا جوج بارتي، يعني جوج ان هي جوج، عندنا دو اليمون يعني 4، يعني تعطينا 4 ديال لي اليمون هنايا في هاد لونسومبل. هنا عندنا 3 يعني جوج اس 3، جوج اس 3 هي 8، يعني 8 د العناصر غادي يكونوا عندنا هنايا. سي تري بيان. الوغ شكون هما هاد 8؟ دونك بي دو ا في هاد الحاله هادي هي لونسومبل فيد ديما كنبداو بها، وكنبداو بالاليمون الاول هو ا. مزيان. كنبداو بالاليمون الثاني بي، لو اليمون الثالث سي. مزيان. كنمشيو عاوتاني دو اليمون ا و بي، ا و بي. سي تري بيان. دونك وكنمشيو لو اليمون الثاني وهو ا و سي، ا و سي. قلنا ان لو زونسومبل الترتيب ماشي مهم، راه ا سي هي سي ا سي سامبلومون صافي. ا و سي. كاين شي حاجه مازال بي و سي ياك بعدا؟ بي و سي ما حطيناهاش، دونك مازال بي و سي. سي تري بيان. دونك كنمشيو لو اليمون الثالث. شكون هو ا بي سي. نعم هو ا نيت نفسه ا. سي تري بيان. هنا كنسجلو واحد جوج حوايج مهمين، ان ا الا كانت اونكلي دون ا، دونك اونسومبل راه اونكلي دون اونسومبل كينتمي لنفس الاونسومبل، فان ا ينتمي الى بي دو ا. عندنا ا راه كتنتمي لاش للانسومبل دو بارتي. هاهي. سي تري بيان. ثاني حاجه وهي المجموعه فارغه.
الا كانت اونكلي دون ا هذا كيعني ان مجموعه فارغه حتى هي كتنتمي لو بارتي دو ا. سي بيان، يعني مجموعه فارغه حتى هي كتنتمي لنا لا بارتي دو ا. سي بيان. الوغ الديفينيسيون الرياضي ديال هذا شي سامبلومون هو اكزومبل بي دو ا كتساوي لنا بي، واحد بي وهو هاد لي زونسومبل اللي عندنا هنايا، هادو مجموعه فارغه واحد جوج اكسيتيرا، حيث ان هاد بي هادو خاصهم يكونوا اونكلي دون ا، كينتميو ل ا. مزيان، هذا هو التعريف الرياضي ديالنا. كيفاش؟ بي هما هاد المجموعه الفارغه واحد جوج ثلاثه، الشرط هو ان هادو خاصهم يكونوا كينتميو ل ا. مجموعه فارغه كتنتمي قلنا اي اونسومبل فيد راه كتنتمي لاي مجموعه، واحد كينتمي، جوج كينتمي، ا وهي واحد جوج راه كتنتمي اونكلي دون ا نفسها. سي تري بيان. دونك هذا هو لا ديفينيسيون نتاعنا. سي بيان. الوغ نمحيو هادشي ونكملو التعريفات ديالنا. بقى لنا دابا لا برودوي كارتيزيان. مزيان. لا برودوي كارتيزيان سي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف، وهو بحال قلتي برودوي بالضرب شي سامبلومون. لا برودوي كارتيزيان وهو واحد الانسومبل دو كوبل اكس و ايغريك، عنده دو كوبل اكس و ايغريك. سي بيان. طول كي اكس كينتمي ل او وعندنا ايغريك كينتمي ل اف. on a appelé la produit cartésien de f. Donc f on a noté كنرمزولو بهذا الرمز هذا، كنرمزولو ب e برودوي بحال هكا فوا اف. عندنا دو انسومبل هكا او فوا اف، حيث ان هذا شنو كيساوي التعريف ديالو. قلنا انه كيعطينا واحد الكوبل اكس و ايغريك، ها هو سي سامبلومون، ولكن شرط ان هاد اكس خاصو ينتمي ل او، وهاد اي اكس كينتمي ل او وي، و ايغريك كينتمي ل اف. سي تري بيان. حد الان كلشي مزيان. الوغ نعطيو دي زيكزومبل باش انكم تفهموا مزيان. الوغ نعطيو اكزومبل. نقولوا ان اون ا اف كتساوي لنا او، كتساوي لنا واحد المجموعه فيها اليمون واحد وهو زيرو. سي بيان. ونقولوا ان عندنا جوج مجموعات اخرين جي و اش كتساوي اش، وفيها مجموعه فيها واحد. مزيان. الا قلت لك حسب لي لا برودوي كارتيزيان ديال او فوا اف، برودوي اف شي سامبلومون كيساوي لنا عندك اف فيها صفر او فيها صفر، يعني تعطينا صفر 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 كما كنشوفوا هاد ليكزومبل هذا. دونك صفر راه كينتمي لنا الاو وصفر الاخر كينتمي لنا الاف. سي تري بيان. لا ميم سوز الا درنا جي في اش شحال يعطينا؟ جي كيعطيك واحد شي حاجه بسيطه بزاف. مزيان. الوغ الا درنا لو اونيون و انترسيكسيون. اكزومبل الا درنا اكزومبل عندنا هنايا انترسيكسيون اونيون جي شحال كيساوي لنا؟ اونيون هو تجميع، يعني كنجمعو، يعني فيها صفر، ها هي صفر، و لونسومبل جي هي واحد، هادي شي حاجه بسيطه بزاف. وبالنسبه لاف اونيون اش شحال يعطينا؟ هي تجميعيه حتى هي، اف فيها صفر وهذه فيها اش شحال فيها واحد. مزيان. الا درنا لا برودوي كارتيزيان ديالهم اف او جي ضربناها عفوا انتر اونيون جي فوا لا برودوي كارتيزيان ديال اف اونيون اش شحال تساوي؟ مزيان. الوغ كي نديرو هادي اقواس. سي بيان. عندنا هادي وهادي نضربوها عادي، نضربو صفر في واحد. شوف معايا يعني شنو غتعطينا. كتبان لكم هاد البارتي ها هي. دونك بدينا بهادي في هادي، يعني هادي بحال كتضرب صفر في صفر صفر في صفر، لان خاصو عنصر دو كوبل اكس و ايغريك. على العنصر الاول صفر في صفر صفر في واحد، وي صفر في واحد. هنا الترتيب مهم. واحد في صفر واحد صفر، راه ماشي واحد صفر هي صفر صفر، نو، هنا الترتيب مهم. واحد في واحد واحد في واحد. سي تري بيان. احنا حددنا لا برودوي كارتيزيان ديال هاد دو اليمون عندنا. دونك هادشي اللي عندنا في هاد البارتي هادي. دابا هاد البروبريتي دونك خاصكم ضبطهم، خاصكم حافظهم، لانه كتخدمهم في لا ديمونستراسيون اكسيتيرا. وكاين بعض لي بروف اللي كيقول ديمونطري الناس هادو،
اما كديروا تعملوا بالرسم او بجيومتريك او بلا ديفينيسيون اللي درناهم دابا. سي تري بيان. الوغ نحاولوا اننا نشرحوا شويه من هاد لي بروبريتي هادو. الوغ لا بروبريتي واش كتقول انه لو كومبليمونتير ديال ا، الكومبليمونتير ديالها كتساوي لنا ا. سي بيان، حيت قلنا ان ا كومبليمونتير يعني حنايا راه كنخدموا في واحد المجموعه ما كنخرجوش منها. سي بيان. الا قلنا هذه هي اكزومبل ا، سي تري بيان. الوغ لا كومبليمونتير دو ا هي هذه، ها هي لا كومبليمونتير دو ا هي هذه. مزيان. حنا اش بغينا لا كومبليمونتير ديال لا كومبليمونتير دو ا. شكون هما لا كومبليمونتير هو هذا، هو اللي ما كينتميش ل ا، هو هذا. يعني هذا اللي ما كينتميش لهذا اللي بالكحل، يعني هو هذا اللي بالزرق، هذا هو ا كومبليمونتير ديال لا كومبليمونتير. دونك اكزاكتومون كيساوي لنا ا. سي تري بيان. الوغ بالنسبه ل ا انترسيكسيون لو كومبليمونتير دو ا باينه. عندك هذه هي ا، شي حاجه بسيطه، ها هي ا انترسيكسيون. فاش كيتقاطعوا هادو في واحد المجموعه فارغه ما كيتقاطعوش هادو، وهادو ما كيتقاطعوش، دونك كاينه مجموعه فارغه. مزيان. يعني التقاطع ديالهم. سي تري بيان. يونيون دونك الا جمعناهم بجوج، جمعنا وجمعنا انترسيكسيون، يعني يعطينا المجموعه كامله كما كنشوفوا. سي تري بيان. الا كان نقولوا هذه هي بي، صافي. الا كان اونكليدون بي، ها اونكليدون بي، سي تري بيان. فإن بي كومبليمونتير، شكون هي بي كومبليمونتير؟ هي هذه هي بي كومبليمونتير، يعني هذه اللي بالزرق. فإنها اونكلي دون دونك نحاولوا اننا نرسموها باش تبان. دابا خاصنا نحاولوا باش تبان لنا كيفاش. عندنا هذه هي بي. مزيان. قلنا ان وسطها اونكليد ها مزيان. بي راه هي هذه كامله، بي هذه هي كامله. مزيان. الو الا قلنا بي كومبليمونتير، اييه دونك هنايا راه خدامين حنا في واحد لونسومبل. داكشي علاش درت كومبليمونتير الفوق، داكشي علاش. دونك حنا خدامين بعدا في واحد المجموعه ما كنخرجوش منها، هي مزيان. عاد عندنا هنايا بي. مزيان. عاد عندنا مزيان. الو غنديرو بالزرق، وهي كومبليمونتير ديال سي. فين راه؟ هي هادي لا كومبليمونتير ديال سي، هي هادي. مزيان. سي تري بيان. لا كومبليمونتير ديال لا كومبليمونتير ديال هي هادي، هي هادي كامله. كما كنلاحظوا انه لا كومبليمونتير دو كبيره على كومبليمونتير دو بي، وراه كاينه كومبليمونتير بي اونكلي دون لا كومبليمونتير دو سي تري بيان. الوغ نكملوا لا ديفينيسيون ديالنا. الوغ نحاولوا نديمونطريو هاد الجوج هادو، نرسموهم، والاخرين سي سامبلومون شوفوا سي سامبلومون خاصكم حافظينهم اكسيتيرا. الوغ غنشوفوا دونك كما العاده خدامين حنا في واحد المجموعه ياك، في واحد لونسومبل دونك ا انترسيكسيون بي، غنديرو بعدا ها هي وها هي بي. مزيان. هادي وهادي هي بي. مزيان. ها هي لا كومبليمونتير دو بي. شكون هي لا كومبليمونتير دو بي؟ هي هادي كامله اللي بالاحمر، هادي كومبليمونتير دو بي. مزيان. سي تري بيان. لو انترسيكسيون ديال يعني التقاطع ديال و كومبليمونتير دو سي هي هذه اللي بالخضر. فاش كيتقاطعوا كتقاطع مع هذا اللي بالاحمر، لا كومبليمونتير دو سي هي هذه اللي بالخضر، غير هنا. سي بيان. هذه هي انترسيكسيون كومبليمونتير دو بي. مزيان. قال لك انها كتساوي ناقص بي. وي كتساوي ناقص بي. ناقص بي يعني تعطينا هذا بالخضر. سي تري بيان. دونك وي اكزاكتومون كتساوي لنا ناقص بي. الوغ هذا باينه. نشوفوا الاخرى. الوغ
نبينو الاولى. قالك ا انترسيكسيون بي، الوغ نرسموها هنايا ونشوفو شنو غتعطينا. مزيان، ا انترسيكسيون بي ها ا و ها بي، ها ا و ها بي، سي تري بيان. الوغ لو اونيون هي هادي كامله، لا اونيون هي هادي كامله، سي تري بيان. اش بغينا؟ لا كومبليمونتير ديال هاد الاونيون، يعني لا كومبليمونتير هو اللي بالاحمر، يعني هادشي اللي برا، سي تري بيان. مزيان، سي تري بيان. نرسمو لا ميم نفس الرسم ونشوف واش دونك هادي اللي قلنا، هادي اللي بالاحمر وهي ا اونيون بي، لا كومبليمونتير ديال ا اونيون بي. مزيان، نشوفو واش كتساوي لنا ا كومبليمونتير انترسيكسيون بي كومبليمونتير، سي تري بيان. ها هي ا وهي اكزومبل بي، نفس الرسم تقريبا. المهم مزيان، غنبداو. شكون هو لا كومبليمونتير دو ا؟ ها ا لا كومبليمونتير دو ا هي اللي شوف غنديرهم بالخضر. لا كومبليمونتير دو ا هو هذا كامل، هذا هو لا كومبليمونتير دو ا. مزيان، لا كومبليمونتير دو بي نحطوها بالكحل. لا كومبليمونتير دو بي هي هذه اللي خارجه من بي، لا كومبليمونتير دو بي ها هي. مزيان، لو انترسيكسيون يعني فاش كيشترك اللون الاحمر مع الخضر، لو انترسيكسيون هو هذا، هو غير هاد البارتي هادي هي لا كومبليمونتير، سي تري بيان. دونك هادي هي اللي بالاحمر هي ا كومبليمونتير انترسيكسيون بي كومبليمونتير، كيما كتشوف انه لا ميم شوز. دونك هادي ايغال، سي تري بيان. الوغ بالنسبه للبروبريتي الاخرين راه باينين، عندنا او موان اف انترسيكسيون بي نقدروا اننا نفرقوها، ولكن بشرط الا كان عندنا هنايا انترسيكسيون كيولي عندنا اونيون. ركز في هاد لو بوين مزيان. لا ميم شوز الا كان عندنا اونيون، ها هي يعني بحال غادي نشرو هادي ناقص هادي غتولي انترسيكسيون هادي ناقص هادي، ولكن كيتغير، سي تري بيان. هنا واحد الحاجه مهمه، سي اف اونكليدون او و جي اونكليدون او، يعني عندنا اف و جي كاين في واحد لونسومبل فاش خدامين. مزيان، هاد اف و جي كاينين في هاد المجموعه هادي، فانه نقدروا نفرقوها. هادي كنخدموها في التمارين، دونك غتخدموها بزاف في اللوجيك ان شاء الله، حيت توصلوا للوجيك ان شاء الله في المات. اف انترسيكسيون جي كنقدروا نفرقوها، كتولي لا كومبليمونتير اف دون او اونيون لا كومبليمونتير دو جي دون او. مزيان، اشنو التغيير هنا؟ كانت عندنا انترسيكسيون ولات اونيون. مزيان، لا ميم شوز هنا، كانت عندنا اونيون ولات انترسيكسيون، سي تري بيان. الوغ بالنسبه هادي حتى هي كنشروها بالنسبه السيميتريك مع لو انترسيكسيون، حتى هي كتنشروها، يعني او انترسيكسيون اف سيميتريك ديال او انترسيكسيون جي، سي بيان. دونك هادو هما لي بروبريتي اللي كاين في هاد البارتي هادي. كاين بروبريتي اخرين نخليهم لكم هنايا. دونك نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله ديال الكور بالنسبه